بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وجاءوا أباهم عشاء يبكون. قالوا يا أبانا إنا ذهبنا نستبق وتركنا يوسف. قالوا يا أبانا إنا ذهبنا نستبق وتركنا يوسف. وتركنا يوسف عند متاعنا فأكله الذئب وما أنت بمؤمن لنا ولو Battery level 60%. وجاءوا أباهم عشاء يبكون. قالوا يا وما أنت بمؤمن لنا ولو كنا صادقين. بسم الله الرحمن الرحيم. وجاءوا أباهم عشاء يبكون.
هذا
وشروه بثمن بخس دراهم معدودة وكانوا فيه من الزاهدين صدق الله العظيم. IMMP. Free space 63 hours. Current recording. Stop button.